مساء الخير متابعيني الكرام. حاليا أصور لكم الطور اللي موجود عندي بالدوام، المخلف كروز، بس لحد الآن ما أعرف طيره لو فحل. ما شاء الله هسه حاليا بغرفة وتشوفون صوته.